في حاجة طريفة كده والله، يعني بتعرض ليها بشكل أو بآخر. كم الأسئلة اللي بتجيلي بخصوص موقف الأهلي من فتوح، ويمكن الناس بتسألني أنا تحديدا، وطبعا كل اللي في الوسط الرياضي بيتسألوا هذا السؤال: موقف فتوح هل هيكمل في الزمالك أو ممكن يروح الأهلي؟ بس تحس ان القصه يعني ايه فينا احنا، يعني انت دايما لا انت اللي ابتديت وانت اللي اتكلمت في موضوع فتوح ده من 4-5 شهور وقلت والاهلي وكلام من ده وبتاع. وانا في الحقيقه ما بحبش ارجع في كلامي طالما انا متاكد من معلومتي، وانا مش هرجع في كلامي. انا كل اللي اقدر اعمله مع حضرتك يعني الجانب المهني بيحتم عليا ان انا اتابع معاك تطورات الوضع بخصوص ملف فتوح سواء في الاهلي او في الزمالك. وانا بختم كده يعني الامور اللي بتتعلق او الاخبار او الكواليس اللي ليها علاقه بالاهلي، لان الاهلي مفيش كواليس كتير بخلاف المباراه النهارده اتكلمنا عليها، لكن ده يفضل ملف مطروح على الساحه الرياضيه المصريه وهو ملف فتوح. وهدخل بفتوح على الزمالك، ابتدي بيه برضو كواليس نادي الزمالك. فخليني اقول لك ان بيتردد كلام على مدار الساعات الماضيه والايام القليله جدا الماضيه من ساعه ما تم عرض فتوح وزملائه للبيع ان الاهلي مش بيتفاوض مع فتوح، وانه لم يتفاوض مع فتوح من الاساس. حقيقه الكلام ده ايه يا جماعه؟ حقيقه الكلام ان الاهلي بيتفاوض مع فتوح، ان الاهلي حتى هذه اللحظه بيتفاوض مع فتوح. انا بقول لحضرتك المعلومه اللي عندي واللي انا متاكد منها جدا، وان الاهلي مهتم جدا بانتداب لاعب مميز ويضيف للفرقه بكل تاكيد زي احمد فتوح، باك ليفت دولي مميز محترم حريف كوره. لو جدد في الزمالك هيضيف جدا للزمالك. هتقولي هو ممكن يجدد في الزمالك؟ هقول لك التفاصيل دلوقتي ايه. لو راح النادي الاهلي هيضيف النادي الاهلي، لو راح بيراميدز هيضيف لو راح اي حته. فبالتالي الوضع دلوقتي واحنا بنتكلم مع بعض يا جماعه المفاوضات مستمره. هتقولي مش كان في اتفاق انت قلت عليه؟ في اتفاق حصل وفي كل شيء يعني كان خلص وخلصان. انا عند كلامي. في بعض المستجدات اللي من اللاعب نفسه اللي هو طلب مبالغ اضافيه، يعني عدل شويه على الاتفاق اللي هو كان اتفقه مع النادي الاهلي. طب بصوا يا جماعه انا عايز كذا، وانا بقول لك اهو رساله واضحه. لو فتوح يعني نقدر نقولها ايه، عاشم شويه في فلوس اكتر عن اي اتفاق كان قبل كده او طلب مبالغ كبيره، الاهلي اكيد هيتراجع. الاهلي مش هيدفع مبالغ كبيره فوق سقف اوضه اللبس. دي الحاله اللي ممكن تخلي القصه تبوظ، ان مستجدات من قبل فتوح هي اللي ممكن تعطل انضمامه للنادي الاهلي. لكن هل الباب مفتوح؟ القصه شغاله يا فندم، والامور ماشيه بشكل طبيعي جدا، والكلام مستمر. المفاوضات مستمر. فاكرين الاسبوع اللي فات لما قلت لكم فتوح مش الخيار الوحيد للنادي الاهلي في مركز الظهير الايسر؟ طبعا فاكرين، اكيد انا فاكر انا قلت ايه بالظبط. وقلت لحضراتكم ان في محمد حمدي بيراميدز ومحمد حمدي انبي، وان محمد حمدي بيراميدز اسهل لان عقده بيخلص مع نهايه هذا الموسم. ويمكن البعض كان ساعتها بيتكلم ان عقده لسه مستمر، لا عقده بيخلص مع نهايه هذا الموسم. يمكن انا ساعتها قلت مفاجاه، وبعدين تواصل معايا احد مسؤولي بيراميدز يعني قالوا لي معلومه بخصوص وكيل محمد حمدي والكلام ده، يعني مع ان برضه انا لسه، لكن في كل الاحوال مشيها يعني. اوكي، انا بقول لحضرتك حاجه مهمه قوي، وخد نفس عميق كده، خد نفس عميق وركز في اللي انا هقوله لك دلوقتي. اوعى تتفاجئ، اوعى تتفاجئ ان مع نهايه الموسم ده تلاقي النادي الاهلي بيعلن عن التعاقد مع احمد فتوح ومحمد حمدي، الاثنين دفعه واحده. اوعى تتفاجئ، لان هنكون احنا خلاص قلنا لحضرتك اهو. فلو في نهايه الموسم ربما يحدث ذلك، وانا لما بقول حاجه بتبقى مبنيه على معلومه، ربما يحدث ذلك، ما تتفاجئش لو لقيت النادي الاهلي مع نهايه هذا الموسم بيعلن عن التعاقد مع الثنائي، الاثنين دفعه واحده، ضربه واحده، فتوح ومحمد حمدي. خلاص، مش في يناير طبعا،
لان عقدهم لسه مستمر مع ناديهم. هتقول لي طب ما هو افرض فتوح ده مشي في شهر يناير راح نادي بره مصر. فندم انا بتكلم معاك على نهايه الموسم، ماليش دعوه ايه في يناير هيحصل، ماليش دعوه ايه اللي في يناير هيحصل. خلاص. فممكن تلاقي الاثنين موجودين في النادي الاهلي، ممكن. فعشان بس ما تتفاجئش لو ده حصل، فانت كده اكيد مش هتفاجئ، لان احنا خلاص قلنا لحضرتك هذا الاحتمال الوارد حدوثه. فده ملف فتوح والنادي الاهلي والقصه ماشيه ازاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زي ما قال أمير هشام، اوعى تتفاجئ لو الأهلي تعاقد مع الاتنين مرة واحدة. طبعا احنا مش هنتفاجئ، لأن أي فريق محترم وأي فريق عايز يحافظ على بطولاته لازم يدعم نفسه بأقوى صورة ممكنة. واحنا كانت مشكلتنا دايما مع الباك الشمال في ظل وجود علي معلول إن احنا على مدار الكام سنة اللي فاتوا ما كانش فيه بديل بيعوض غياب علي معلول. لو غاب عن المباراة كان بيبقى فيه أزمة كبيرة في الجبهة الشمال. فأكتر فترات مميزة في النادي الأهلي لو نفتكر أيام جilberto وسيد معوض، كانوا الاتنين باك شمال أقوياء جدا، وجالهم الله يرحمه محمد عبد الوهاب اللي ما كملش بسبب الوفاة الله يرحمه. فكانت جبهة نارية في نادي الأهلي بصورة قوية جدا. فما نستبعدش إن الأهلي يتعاقد مع أحمد فتوح ومحمد حمدي، مش هيكون كتير على الجبهة دي. كل ما كان جبهاتك قوية، كل ما كان السكواد بتاعك قوي، كل ما كان قدرتك على المنافسة في كل بطولة بتخشها أقوى وأقوى. احنا شايفين علي معلول مستواه السنة دي عامل ازاي. حكم السن والإجهاد والحمل الكبير اللي عليه مش هيقدر يدي نفس المردود اللي كان موجود السنين اللي فاتت. فلو جالك اتنين بالقوة ديت بتبقى حاجة كبيرة جدا. احنا بنتكلم مع بداية الموسم الجاي، وضعية علي معلول وقتها الله أعلم الأهلي هيمدله ولا مش هيمدله. فنتمنى من كل قلبنا إن الأهلي يحل جبهة علي معلول بأسرع صورة ممكنة، مع طبعا الأزمة الأزلية بتاعت المهاجم الصريح. احنا عايزين 2 مهاجمين صرح، لأن موديست حتى بعد هدف في الجونة برضو كلنا متخوفين ومتشككين في قدراته، لأنه من الناحية البدنية الله أعلم هيقدر يلحق ويعوض ويعلى ولا لأ. كنت أهلاوي أصيل ومن عشاق الرياضة المصرية. قولوا رأيك في التعليقات، متنسوناش بلايك واشتراك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.